السلام عليكم، بسم الله والصلاة على رسول الله. العيد راهو جاي، وجد الموس تاعك، مضيه مليح، وجد الأضحية تاعك وتعلم. كاين بزاف اللي راهم يعلموا اونلاين هكذا فيديوهات، اتعلم. وانتم يا الجزارين ما تبخلوش، علموا الناس. واللي تقطعوا له نهار العيد ما تدوش عليه بزاف دراهم يا اخي، سهلة الخدمه، ماشي صعيبه. كل واحد يتعلم بالعقل، فيديوهات خفيفة هكذا كيف باش تتعلم تخدم بسرعة تاعك. جزار يخدم يعرف خريطة اللحم، انت خدم بعقلك بشوية تتعلم، وما تخافش كي تغلط ولا كي تفسد اللحم، معليش، المهم ما تجرحش روحك. الصح انه تخدم safe، النهار هذاك تخرج سالم بلا ما يكون عندك جروح هكذا. جماعة، ننصح اللي يديروا الفيديوهات يوروا les techniques الملاح، يوروا التكنيك نتاع كل حاجة كيفاش، وين يحط السكين، واش يدير باش يبدا. كاين بزاف اللي يوري التكنيك، يوري السرعة تاعو، يوري باش تدهش فيه الناس. يا قضية لا، انت لازم تتعلم وين تبدا باش تبدا بالتكنيك باش تسلك راسك. كاين ناس تعلم جزارين، وكاين ناس تعلم شعبي مواطن normal عادي حيبخ خروف نهار العيد. روح بالعقل خويا، روح بالعقل. OK، ادخل في la page، ادخل في الصفحة، تلقى بزاف فيديوهات على كل حاجة. ارجع برك للور تلقى الفيديوهات على كل حاجة مفصلين، الحاجة اللي تحوس عليها بإذن الله تلقاها في صفحة تاع بيفتاكا. يا الله يا كريم. اللي يسأل دائما نحولوا اللحوم حلال HMC certified. OK، هاي باش تعرف حلال HMC، حلال Monitoring Committee. يلا عادوا كباش. هنا في البلاد هذه بريطانيا يفرقوا ما بين الكبش والخروف. الخروف يجي كامل هاك شوف، ماشي مقطع على زوج، والكبش يجي مقطع على زوج ونحولوا النخاع الشوكي. علاش؟ parce que قادر يكون ناقل للامراض. انا راني نقطع هادو الكباش للحانوت، كل واحد عنده الطريقة تاعو. يا الله، المهم تخدم سالم غانم. هادو كباش ثني، يعني مازال ما صاروش كباش بزاف، يعني كبار. هنا يسموهم hog، ما هو خروف ما هو كبش، in between، يعني في النص. علاش نحي هادي هكا؟ باش نحي الغدة هادي خلناش نكتب. يلا هذا ونحبسه. هذا الفيلي تجبده من فوق. فاصل ونعود. سلام.